ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير وبسلام. النهارده حلقتنا مختلفة عن كل حلقة، وهنتكلم فيها عن معلومات جديدة عن الحيوانات البرية. وهنبتديها بالزرافة. الزرافة من الحيوانات البرية اللي بتاكل العشب، وبتتميز بطول رقبتها وطول رجولها، وده بيساعدها في الدفاع عن نفسها من الحيوانات المفترسة، وهي سريعة الجري. أما بقى الغزال من الحيوانات البرية اللي بتاكل العشب، وبتتميز بخفة الحركة وسرعة الجري والحذر الشديد، وده بيساعدها في هروبها السريع من الحيوانات المفترسة زي الأسود والنمور. أما بقى الفيل من الحيوانات البرية اللي بتاكل العشب، وبيتميز بخرطومه الطويل وجسمه الضخم. بيستخدم خرطومه الطويل في شرب المية، وبيستخدمه في حمل الأشياء، وبنراه في الغابات وفي حدائق الحيوانات. أما بقى الكنغر من الحيوانات البرية اللي بتاكل العشب، وبيتميز بوجود جيب في بطنه بيحط فيه ولاده، وليه رجلين من ورا وديل كبير قوي بيستخدمه في النط بقوة، وهو سريع النط والحركة. أما فرس النهر من الحيوانات اللي بتاكل العشب، وبيعيش في الأنهار، وبيتميز فرس النهر بحجمه الكبير الضخم، وهو بيتناول كميات كبيرة جدا من الأكل، وليه جسم اسطواني وجلد أملس، بيمثل خطر كبير جدا على الإنسان في المية. أما بقى الحمار الوحشي حيوان جميل من الحيوانات اللي مش أليفة، بيتميز بخطوط سوداء على جلده الأبيض. الناس مش بتستخدمه في الركوب وجر الأحمال، بيطاردوا الإنسان عشان ينتفع بجلده في الصناعات الجلدية، وهو بيشبه الحمار المتأنس. أما بقى القرد من الحيوانات البرية اللي بتتميز بتنوع غذائها، بتاكل الفاكهة واللحوم وأوراق الشجر، بتتميز بذكائها الشديد، وهي بتقدم العروض في المشي، وبتتميز بحركتها السريعة ونشاطتها. وبكده نكون خلصنا معلوماتنا النهاردة عن الحيوانات البرية. استنوني في حلقة جديدة ومعلومات جديدة مع امام. باي باي.